كلكم اخوتي شفتوا سميتو البرنامج ديال اخر ثمن الاخير. المهم مزيان هذيك الطريقة ديال البرامج زوينة، باش حتى شي واحد الا عنده شي حاجة وبغى يبيعها، ولا عنده شي حاجة غالية وقديمة وعندها الثمن يبغي يبيعها، يلقى الناس اللي غادي يعني يشجعوه ويعلموا بشير وهذا، باش ما يكونش واحد النصب والاحتيال وهذا. ولكن هاد الناس هادو كثار من هادوك، يعني دوك النص كمثلا دوك السماسريه ولا هادي، هادو فايتينهم لديك الشيء، يعني تيبخسوا الاثمنه لواحد الدرجة، خصوصا فاش تكون شي همزه ولا شي حاجة اللي هي اثرية، يعني عندها واحد القيمة وقديمة وزوينه، ويعني عندها ثمن كبير بزاف. يعني ممكن داك بنادم اللي جا عندهم يكون عارف فين يبيع، ولا فين شي ناس اللي هما تعرفوا في ديك المجال ديال التراث ولا ديال هذا. اش نشوفوا لاله فاطمة اللي جات من خريبكه وجابت الزربيه ديالها اللي اكثر من 50 عام وهي عندها وخدامه باليد، يعني ما كاينش شي حاجة الماكينة، ما كاين حتى شي حاجة، حتى من الصوفه قداها براسها. اجي نشوفوا هاد الناس كيفاش يتعاملوا مع ال client الى جا عندهم. 1000 درهم بداو المزاد ديالهم ب 1000 درهم. هاد السيدة اللي جات من خريبكه حتى المقر ديال الاستوديو، الى بغات تجيب ديك الزربيه من تما من دارها لهاد البلاصة هادي غادي تخسر اكثر من 1000 درهم، ومع ذلك حتى شي واحد ما مسوق. ولكن كاين واحد النقطة زوينة هي هاد السيد الاخر، شوف كي تعامل معاها. 1000 درهم، 1200، 1500، 3000 درهم. عطاها هذا 1000 درهم، وعطتها هذه 1100 درهم، وعطتها الاخرى 1500 درهم، وزاد هذا بطريقة يعني كبيرة. علاش؟ حيت تقديرا لها، ويعني سيده محترمه وكذا، وعطاها 3000 درهم مباشرة. وشوفوا هاد السيدة اللي حداه ما حملاتوش، شوفوا كيفاش تعاملت معاه. 3000 درهم، 3000 درهم، الخدمة ديالها وكلشي ديال يدي، الخدمة ديال خدمها بيديا من كلشي، من الغزيل من الصباغه من الخدمة كلها خدمها بيدي. خدمة زوينة تبارك الله عليك. سي اديب شتي ولا شت كليتي ال double؟ ماشي ال double، 3500. وهاد السيد هذا جاتو يعني جا هذاك الثمن قليل، داكشي علاش عطاها direct 3000 درهم تقديرا لها. ومع ذلك هاد يعني كيفاش تصرفت مع هاد السيدة هذه اللي حداه، ومع ذلك عطاها 6000 درهم مباشرة. 120000 ريال. يلا سير عند السي 120000 ريال وتوكلي على الله. واش غادي نقول لك؟ اعطيه والله الا ما سلمي عليه. صراحة اش غادي نقول لكم، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. هذه هي اللقطة الاولى. ولكن باش يزعموا الناس اخرين اش داروا؟ جا فاش عطاها 6000 درهم والسيدة مسكينه ما قدرتش تدافع على راسها حيت تحشم وكذا وبنت الناس وبنت دارهم، قبلات بديك 6000 درهم. ولكن يعني البرنامج بصفة عامة جاو عندها وقالوا ليها لاش بغيتي هاد، يعني لاش بغيتي هاد الزربيه هاد؟ اش قالت ليها؟ والصراحة اش غادي نقول لك، انا راه ما كرهتش فيها جوج المليون ولا الفلوس، ما كرهتش الصراحة، حيت هذا هو الطلب اللي عندي باش خاصني ننفذ هذاك الشيء. راه زعما ماشي انا ماشي ميسوره باش غادي نقول لك حنا بغينا نشريوها بالثمن اللي غادي تكون في السوق. وفاش سمعوا ديك الهضرة وكذا، جا فاش عطاها داك 6000 درهم، جات عندها وقالت لها مادام بغيتي العمرة ها هي 6000 درهم في الزربيه، و العمرة gratuite ولا فابور من عند الشركة ولا من عند البرنامج. علاش؟ حيت هذه هي اول حلقة وباغيين يجيبوا الناس اخرين اللي عندهم. الحاجة فاطمة الغزالة، انا جيت. اهلا ومرحبا. وعطيناها 6000 درهم مزيانه، يعني اكثر من السومه ديالها باش نحاولوا نقربوا لها شوية من الحلم ديالها. من فوق 6000 درهم اللي عطاها اديب باش يقتني الزربيه ديالها، منتج البرنامج قرر يهدي لها العمرة. برافو. OK، هذه غادي ندوزو على لاله فاطمة الله يسهل ليها، وغادي ندخلوا لل stage الكبر منه ديال الذهب، ديال واحد اللعيبة ديال الذهب هاوية غادي نشوفوها، وغادي نشوفوا الخبير، حيت عندهم ما نسيت ما قلت لكمش بلي عندهم واحد الخبير. فاش تجي انا كما تنبغي نبيع واحد الحاجة تنجلس مع ذاك الخبير تيشوفها هو خبير في التراث وخبير في كل شيء، يعني تيقول لك ها الثمن ديال هادي normalement ها شحال خصك تشد في هاد اللعيبة هادي، وهادوك ما تعرفوش، هادوك الناس اللي كاينين في البلاطو ما شايفين والو، ما تعرفوش شحال قال لك الخبير ما والو. يعني تندخل عندهم نتايا هما تيشوفوا الهمزة وتيبداو يزيدوك شوية بشوية شوية بشوية حتى الاخر تاعنا. غادي نشوفوا هاد السيدة هادي اللي عندها هاد اللعيبات الدام غالية بزاف، وغادي نشوفوا كيف غادي يتصرفوا معاها. خصك تردي بالك حيت هادي فيها على الاقل واحد 100 غرام ديال الذهب 18 carats. Alors 18 carats. لا لا لا، تبارك الله. Voilà، donc الثمن ديالها نقول لك لي نبغي نعرف الثمن ديالها. الثمن ديالها شي 70,000 درهم على الاقل، ولا 75 ولا اكثر. ولان على الاقل كريمة فيها الحجر، فيها جوج شي، كاين l'émeraude هنايا وكاين le rubis هنايا جوج، وكاين قالت لي الخبيرة بلي هذه 7 المليون غادي تجيب لك، يعني فيها اكثر من 100 غرام ديال الذهب وفيها دوك الاحجار الكريمة ولا مهم، هي زوينة بزاف وفيها الفلوس. شوفوا كي غادي يتصرفوا معاها وشوفوا كي غادي يتعاملوا مع هاد الهمزة هادي في البلاطو فاش دخل عندهم. ما قديماش بزاف. هكا واخا نحلوا المزاد على وداش. هو المزاد خصو، ما تنظن انه خصو يبدا بالغرام، 100 غرام، 100 غرام exacte نسمي تكون فيها 100 غرام مضبوطة، ديما تكون ناقصه واحد 3 4 غرام. شافوها ودوروا بيناتهم الهضرة، لا ما كايناش فيها 100 غرام، لا هادي لا هادي، باش يعني يهرسوا داك الامان ديال داك السيد ولا داك السيدة اللي جات تبيع، باش يبداو بواحد الطريقة اللي هي يعني باش ما يتقلقش هذاك، ومن طون باش هما يبداو يعني تبخيس الثمن ديالهم. يلا نحل ب 10000 درهم. سمعوش بانوا ليها زعما في الوزن ديال الذهب جايبه هذاك الوزن، زعما واخا نزعم نشري ولا واخا نتصور هاد اللعيبة هادي راه هي قديمة اصلا، وفي هذاك الذهب d'origine الاصلي القديم، ماشي هذاك الذهب اللي داير 2400 ولا هذا الغرام ولا 6000 ولا 5000 الغرام. هذا على الاقل الا ما كاين والو غادي دير واحد 1000 درهم الغرام، حيت قديم وممكن يكونوا فيه مكونات اخرين اللي هما غاليين. اذا ضربنا ديك 100 فالف 100 فالف يعني شحال هذيك، يعني 20 مليون. ولكن مع ذلك هما ما غاديش يحشموا 40000 درهم. اوب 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 اوب. الذهب القديم راه كيوصل ل 1000 1100 1200 درهم القديم. تنهضروا على 80 عام 90 عام 100 عام، رجع اللور باقي ما كاينش الطابع ديك الساعة la douane. 48000 درهم و500. هاد الدري هذا اللي عطى ديك الاولى 6000 درهم مباشرة، هو بحال قلتي فيه شوية الشفافية وفيه شوية الانسانية، ماشي شي داك السمسار اللي عارف اش تيدير. يعني هو تيهضر شوية بالمعقول وما تيبغيش يشمت بنادم، يعني ما تيبغيش يقهر بنادم بالاثمنه الخايبة. داكشي علاش قال لهم راه هادي راه الذهب ديالها راه دايرة 1000 درهم وكذا وكذا، ماشي بحال دوك الاخرين اللي تيشوفوا فيه هكا وتي يعني بحال قلتي تيغمزوه باش يبرد السوق باش يطيحوا الثمن. قال لك مال الله في الدنيا هو الذهب والفضة. دابا السي اديب تنصحني الا شريتها استثمار ما تضيعيش فيها، ما نضيعش فيها 50000 درهم. لا ليلى. نعم. مقنعك 50000 درهم، اجي عفاك. وانتم تشوفوا خوتي فاش قال لهم هذاك 55000 وشافتها وشافوا الاخر قال لها 60000 وشافت الاخرى راه بغا يشمتها ولا بغا يدي ليها الهمزة، قالت لها بلاتي رجعي لبلاصتك، بلاتي نتفاهم. بلاتي 55000 درهم. رجعي لا رجعي 56000 درهم. 60000 درهم je pense 60000 درهم c'est un bon prix. بلاتي رجعي لبلاصتك لالا. راسي اديب بركة عليك ما تشري السي اديب خلينا نديروا واحد الاستثمار 61000 درهم. لاله عجباتك 61000 درهم؟ مزيانه. مرحبا. شكرا شكرا. علاش؟ حيت كل واحد تيضرب على راسو ولكن مفاهمين على الثمن القليل، يعني هما كل واحد تيضرب على راسو و en même temps تيحاول ما امكن يديروا ديك الثمن اللي هو هش جدا، يعني يضربوك نيت لتحت. غادي نمشيو دابا خوتي لل stage اللي ذكي بزاف، واحد السيد اللي جا يبيع لهم واحد اللعيبة، ولكن غادي نقارنوه بلاله فاطمة، يعني غادي نقارنو الثمن اللي غادي ياخذ والثمن ديال ديك السيدة اللي ضربت التماره مسكينه وتكرفصات وكذا، يعني بلا ما نتبعوا بلا ما نسبقوا الاحداث. غنمشيو غنشوفوا هاد الدري هذا اللي جا وجايب لهم واحد اللعيبة شاريها من الجوطيه. la lampe خديتها من الجوطيه وماديه مزيانه على حسب مثلا البيت كيكون فيه الضوء مجهد داكشي، هادي كيعطي واحد الضوء زوين وخفيف مزيونه ما وخفيفة ما تضرش في العين وداكشي علاش خديتها. مين خديتيها؟ من جوطيه ديال الدار البيضاء؟ oui. مشى وشرا واحد اللعيبة من سميتو من الجوطيه ب 100 درهم، شراها ب 100 درهم. يعني حتى حنا ديك الساعة فاش كنا تنقراو شي مرات هكذا خصك شي حاجة شي تبسم شي لعيبة، تتمشي للجوطيه تتشري ب 15 درهم عوض ما تمشي تشري ب 100 درهم ولا 150 درهم في بلايص اخرين. donc هو فاش سمع هاد الهمزة هادي جا، وفعلا هذاك التطور ديالهم، حيت تيقولوا كاين واحد المثل تيقول لك الا كنتي مطور مع الاول والثاني الثالث غيشمتك، وهذا الشيء اللي وقع لهاد الناس هادو، يعني مطورين صحابهم مطورين سماسريه وكذا، ولكن هذا جا ودا ليهم داك الشيء بحال قلتي داك الشيء اللي داو من ديك السيدة داه ليهم هو. سمعوا اش بان ليهم مع الخبير، فاش بداو تيهضروا مع الخبير سمعوا اش بان لهم. لاله فوزيه. نعم لاله. شنو قلتي؟ شحال؟ قلت 1200 درهم. لا ديك كتحل تدخل 2000. اش كنتصور هاد الثمن هذا؟ انت واقيلا شاريه بشي 25 درهم. لا اكثر شوية. بيني وبينك شحال؟ شي 100 درهم. على 150. لا دابا ما مسلكاش دابا. يعني هاد الخبيرة شحال عطاتو؟ عطاتو 1200 درهم، شراها هو ب 100 درهم وجابت ليه 1200 درهم، يعني 1100 درهم. فهذا حيت كاينين الناس الدواقه، يعني كاينين الناس اللي تيمشي ديما كاينين كاع الناس اللي مبليين بنادم كبير في عمرو عنده الفلوس، يعني ما محتاجش داك الشيء، غير هو تيشري دوك التحاف ولا دوك الاثار القديمة الزوينة، تيمشي ممكن يمشي للبازار ويبيعهم، المهم ويستافد، يعني تيستافد. ممكن كان مثلا يشريها ب 200 درهم وتجيب ليه 500، ممكن يشريها ب 200 درهم وتجيب ليه 1000 درهم وكذا، ولكن ماشي هذا هو المغزى ديالنا. المغزى ديالنا هو باش نعرفوا الناس كيفاش تيتعاملوا مع التقاليد ديالنا، مع دوك سميتها دوك التقليدية، دوك المسائل التقليدية، دوك الصناعة التقليدية ديالنا، عوض ما يعاونوا ديك السيدة كمثلا ديك لا فاطمة يعطوها كاع يشوفوها كاع هذيك مساوية حتى 100000 ولا ديك 6000 اللي عطاوها يعطيوها كمثلا 10000، باش دوك الناس اللي تيتفرجوا دوك السيدات كمثلا اللي بغاو يخدموا كذا تيشوفوا دوك الاهتمام وكذا، يعني غادي تنوض حتى هي وغادي دير وغادي تخدم وكذا وكذا، يعني نشاط بحال قلتي داك الترويج ديال المنتجات المحلية وهذا. ولكن هما لا، هما ديما غير شي تخربيق ولا كذا ولا شي حوايج برانيه هي اللي تتعجبهم. شوفوا دابا اش غادي يعطوا لهاد السيد هذا. انا غنعطي 1000 درهم. بديتي دغيا les enchères غادي خصها تمدح، هادي خصها c'est vintage. عطات واحد الثمن وهي راه مشقوقه من الفوق ومن التحت، خصك تعرفها. عندها واحد القيمة تاريخية ماشي. نقدر نعرف شحال عطاتك الخبيرة؟ بديتي نكملوا. نكملوا يلا. انا نعطي 1500 درهم. اي هاي 2000 درهم. غادي نعطي فيها 2500 درهم. 3000. يعني مقارنة، يعني الا بغينا نقارنوا المجهود ديال هاد السيد هذا والمجهود ديال لاله فاطمة مسكينه اللي جاية من خريبكه وخاسره الطروس وترفسه مع ديك الصربيه وكذا وكذا، دات حتى هي 6000 درهم. وحتى الدور، يعني حتى الدور ولا القيمة ديال الحاجة اللي باع هذا وباعت هي ماشي بحال بحال، وهذه فيها افاده بزاف وكذا. ومع ذلك باش تعرفوا بانه حتى البرنامج فاش تيدير واحد البرنامج كمثال خصو يكون عنده واحد المبادئ وخصو يكون عنده واحد الاتجاهات اللي غادي تفيد الناس وما ديرش الاغلاط، حيت كاينين الناس اللي تيتفرجوا وتيضربوا الحساب لكلشي وعارفين شنو واقع وهذا وهذا. غادي تجيني في البيرو ديالي، انا شايفاها في البيرو ديالي. الا غتستعمليها حاجة اخرى. واش نقول؟ شوف ما تقول تنزيد واحد 500 درهم عاد فكر مزيان تقدر. 4000 درهم. ياك لاله. دابا هادشي ديالي وتديوه ليا. يعني هاد السيد هذا دابا شحال خدا 6000 درهم ولا اكثر من 5000 درهم هاد البياسه اللي شاريها هو ب 100 درهم. ما عندي ما نقولوا. تفضل عطاتك واحد الثمن. صحة وراحة. اخر ثمن. شكرا شكرا. الله يربح. غادي ندوز لواحد السيد اللي غادي ما غاديش يحشم، يعني ما غاديش يحشم بحال لاله فاطمة مسكينه، داكشي اللي عطاوها ييه واخا ماشي مشكل وكذا وكذا ومشات بحالها، ولكن غادي يجي واحد السيد من فاس اللي غادي يدهشرهم. بركة لا بركة لا بركة لا. نظن خصنا نبداو les enchères، نبداو نفتتحوا. انا تنعطي 1000 درهم. بغيتي 6000 درهم. 6000 oui بزاف. خبير شحال؟ خبير قال 5000. انت مقل ذاك الثمن ما غتبيعش. اختيار في هذه الحالة خليه. فهمتي؟ ما ربات تجيش تصدفها وتلاقى مع شي واحد اللي عنده المتحف تا هو. حنا عندنا المتحف. ها؟ حنا عندنا المتحف، علاش غنعطيو لواحد اخر؟ تبارك الله ولا مزيان. هاد الدري هذا عجبني بزاف. علاش؟ حيت بس المصريين فاش تيبغيو كمثلا يطيحوا القيمة ديال الحاجة ديالك تيقولوا لك شي هضور اللي باش زعما يفشلوك وتحاول ما امكن صافي غير تخلص من اللعيبة ديالك. هذا التفصيل هذا عنده اكثر من 100 عام، يعني من داك السيد الاولاني اللي معروف فاس اللي تيدير بحال داك الشليج البلدي وكذا، حتى هو ديك الزخرافه وكذا. ومع ذلك فاش جابوه ما بحال قلت بغاو يطيحوه، راه عارفين هما القيمة ديالو، ولكن بغاو يطيحوا فيه باش حتى داك الثمن يمشي مع ال niveau ديال داك السيد، باش في الاخر يقول الحمد لله جاب ليا هادي ولا الحمد لله جاب ليا هاد الثمن الله يجعل البركة. ولكن لا، هو بحال قلتي هو ذكي. اش قال لهم؟ قال لهم الا ما بغيتوش راه عندنا المتحف غنحطو في المتحف الثاني، انتم بغيتو تدوه للمتحف الثاني غنحطو في المتحف الا ما جابش ليا الثمن. هذه هي الحلقة ديال اليوم اخوتي. ما تنساوش like، ما تنساوش abonner، راه شحال هادي ما درت الفيديوهات، وان شاء الله غادي نبداو هاد الصفات، غادي نديرو فيديوهات كل يومين ان شاء الله. ما تنساوش ال like، ما تنساوش abonner، ما تنساوش ال partage. الا عندك شي ناس اللي تيخدموا في هاد الصناعة التقليدية صيفط لهم هاد الفيديو هذا باش يديروا attention في هاد السمساره هادي، يحاولوا ما كان يقلب، راه كاين دابا الانترنت تتقلب فيها وتدير تصاور ال produit اللي عندك ولا المنتوج ديالك، تدير ليه تصاور وتديرو في الفيسبوك، تديرو في هذا وتبارطاجيه في les sites اللي معروفين ديال التجارة وهذا، راه يقدر يجي واحد بنادم من دولة اخرى ولا من مدينة اخرى لعندك ويعطيك واحد الثمن اللي ما غاديش يعطيك واحد اخر اللي غادي غير بلا بلا غير الهضرة وما غادي يستافد منه والو، وغادي يديه هو. يعني هو داك باش تديه انت تقضي به غرض وتجيب بزاف الفلوس، هو تيدير ديك الخدمة ولكن تيتخلص عليها بزاف. يعني غادي يعطيك 2000 درهم وغادي ياخذوه هو، غادي يديه وغياخذ منه هو 3000 3 مليون ولا 4 مليون. donc ما تبقاش تيق اي واحد، حاول ما كان دير القيمة لراسك ودير القيمة للحاجات ديالك، حيت هذا الشيء ديال التقاليد وكذا راه ولا دابا داخل في واحد التطور، يعني خصوصا الا كانت شي حاجة originale بحال ديال الداه ولا بحال هاتي، يعني ما قدروش ينصبوا عليها، ومع ذلك ما عطاوهاش الثمن ديالها. يعني حيت كاين الخبير، كاين داك الخبير ما تعرف حتى شي واحد، هو تيقول لك الحقيقة، تيقول لك داك الشيء اللي كاين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.